السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده هنشتغل مع بعض شنطه شكلها حلو جدا. هشتغل فيها بخيط مكرميه سلسله. ده خيط شلات بفكه وبلفه بكره بالشكل ده. ينفع تشتغلي في الموديل ده بخيط مكرميه مصري او خيط مكرميه قطن. سمك الخيط ده 2.5 مللي. هشتغل بإبرة مقاس 4. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس، بتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الشنطة، وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هبدأ أول حاجة أعمل عقدة وهرتفع 15 سلسلة. الطول بتاعهم 10 سنتي. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وفي ظهر الغرزة كده في نص دايرة. النص دايرة دي هشتغل فيها غرزة حشو. هكمل كده لحد ما يبقى معايا 15 غرزة حشو. كده خلاص انا خلصت السطر كله ومعايا 15 غرزة حشو. هسحب الخيط وهاخد خيط طرف البداية ده، هدخل هنا في الحلقة الأمامية والضلع الأخير من غرزة الحشو، وأسحب طرف البداية هاخده معايا تحت الشغل. هرتفع سطر كمان غرزة حشو، وهرتفع سلسلة وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل حشو. هكمل كده لحد ما يبقى معايا 15 غرزة حشو. كده خلاص انا خلصت السطر التاني ومعايا 15 غرزة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وهشتغل برضو تالت سطر فوق كل غرزة غرزة واحدة. كده خلاص انا خلصت 3 سطور غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، واول غرزة هشتغل فيها غرزة نص عمود، واللي بعدها منزلقة. هشتغل نص عمود وبعدها منزلقة. هكمل كده لحد ما اخلص 15 غرزة نص عمود واللي بعدها منزلقة. كده خلاص خلصت 15 غرزة. ولما ببدأ بغرزة نص عمود بنتهي بنص عمود، عشان انا بشتغل عدد فردي. لو بتشتغلي عدد زوجي هتبدأي بنص عمود وهتنتهي منزلقة، والعكس هتبدأي بمنزلقة وتنتهي بنص عمود. هرتفع سلسلة وهلف السطر. السطر ده بشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو. هاجي هنا في الحلقة الخلفية وهشتغل حشو. اول غرزة دي بشتغل فيها تزايد، يعني اول غرزة اشتغلت حشو هرجع كمان اشتغل جنبها غرزة. كده اول غرزة اشتغلت فيها 2 حشو في الحلقة الخلفية. بعد كده هشتغل فوق كل غرزة في الحلقة الخلفية غرزة حشو واحدة لحد ما اوصل لاخر غرزة. وصلت هنا لاخر غرزة وهشتغل برضو في الحلقة الخلفية غرزتين حشو. كده انا معايا 17 غرزة. كان معايا 15 تزايدت في اول غرزة وفي اخر غرزة بقوا 17 غرزة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. والسطر ده لما بشتغل من الظهر كده بشتغل نص عمود تحت الحلقتين واللي بعدها منزلقة، نص عمود والغرزة اللي بعدها منزلقة. هكمل كده لحد ما يبقى معايا 17 غرزة نص عمود منزلقة. خلصت السطر ومعايا 17 غرزة. بدأت بغرزة نص عمود وانتهيت بغرزة نص عمود. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل السطر ده طول ما معايا غرز النص عمود بالشكل ده في الأمام، يبقى أنا بشتغل السطر ده غرزة حشو في الحلقة الخلفية وبعمل تزايد. أول غرزة هدخل في الحلقة الخلفية أشتغل فيها غرزتين حشو،
وهكمل حشو في كل غرزة واحدة لحد ما اوصل لاخر غرزة برضو اعمل فيها تزايد. هخلص السطر كله حشو في الحلقة الخلفية. وصلت لاخر غرزة هشتغل فيها تزايد 2 حشو في الحلقة الخلفية، وكده انا معايا 19 غرزة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل فوق 19 غرزة دول غرزة نص عمود منزلقة، نص عمود منزلقة. هكمل كده لحد ما اخلص السطر كله، وبعد كده ارتفع سلسلة واشتغل حشو في الحلقة الخلفية. الحشو بعمل فيه تزايد، اما النص عمود منزلقة انا بشتغل فوق التزايد اللي انا اشتغلته السطر اللي قبله. كده هخلص لحد ما يبقى معايا عدد سطور وارجع اقول لكم انا معايا كام سطر وكام غرزة. كده خلاص انا ارتفعت من اول ما بدأت اول سطر هنا اللي هو كان معايا 15 غرزة، بقى معايا 35 غرزة وارتفعت كله 24 سطر. الطول بتاعهم 18 سنتي. كده معايا 24 سطر ومعايا 35 غرزة. اخر سطر اشتغلته كان نص عمود منزلقة. هحط علامة في غرزة النص عمود ده لان ده اخر سطر في جسم الشنطة. هبدأ دلوقتي اشتغل القاعدة بتاعة الشنطة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. المفروض ان انا بشتغل السطر اللي جاي حشو في الحلقة الخلفية وبشتغل اول غرزة تزايد. لا، انا هشتغل في اول غرزة غرزة واحدة بس. فوق كل غرزة هشتغل غرزة واحدة لحد ما يبقى معايا 35 غرزة، وبعدين السطر اللي بعده هشتغل نص عمود منزلقة فوق كل غرزة غرزة. كده كده بنشتغل السطر ده ثبات. السطر اللي بعده هيبقى برضو حشو في الحلقة الخلفية، برضو هيبقى ثبات. هرتفع كده عدد سطور لحد ما اخلص القاعدة بتاعة الشنطة. هرجع اقول لكم ارتفعت كام سطر. كده انا ارتفعت 15 سطر للقاعدة. من بعد ما اشتغلت هنا اخر سطر اشتغلناه مع بعض كان نص عمود. خلصت ادي 2 4 6 8 10 12 14 والسطر الاخير اللي هو غرزة الحشو ده السطر ال15. هبدأ دلوقتي اعمل تناقص علشان زي ما اشتغلت هنا الامام او الخلف بتاع الشنطة هنبدأ نشتغل الجزء التاني قصاده بالظبط. انا كنت هنا ارتفعت 24 سطر، هبدأ اعمل 24 سطر الاتجاه التاني. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل اول غرزة غرزة نص عمود واللي بعدها منزلقة، نص عمود منزلقة. هخلص السطر كله لحد ما اوصل لاخر غرزة. كده خلاص انا خلصت من اول غرزة لاخر غرزة. اول غرزة كانت نص عمود واخر غرزة نص عمود. كده انا معايا 35 غرزة زي ما هم. السطر ده من الامام بتاع الشنطة او الخلف ايا كان. هحط علامة فيه عشان برضو ده كان يعني السطر الحشو ده كان اخر سطر في القاعدة، فهحط هنا علامة واحط في اخر السطر علامة. ده كده اول سطر في جسم الشنطة. بعد كده السطر اللي جاي هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغله حشو في الحلقة الخلفية. هنا كنت بعمل تزايد، هنا هبدأ اعمل تناقص. تناقص يعني هنقص غرزة. هسيب الغرزة الاولى واروح على التانية واشتغل فيها حشو، وهروح على كل غرزة بعد كده اشتغل فيها غرزة واحدة لحد ما اوصل لاخر غرزتين في السطر. كده خلاص انا وصلت لاخر غرزتين في السطر. معايا هنا 32 غرزة. هسيب الغرزة دي وهروح على اللي بعدها وهشتغل فيها حشو، وانا كده عملت تناقص. او هتدخلي في الغرزة الاولى واللي بعدها وهتعملي تناقص، بس انا هسيب الغرزة دي واروح على اللي بعدها على طول في الحلقة الخلفية وهشتغل تناقص بالشكل ده كده. بعد كده هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هشيل دي
والسطر ده متفقين عليه ان احنا بنشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة. كده خلاص خلصت السطر كله. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل السطر ده حشو في الحلقة الخلفية، وهعمل تناقص، بسيب أول غرزة وبروح على تاني غرزة وأشتغل فيها حشو. هخلص واخر السطر هعمل تناقص، هسيب الغرزة دي واروح على الغرزة اللي بعدها، والسطر اللي بعده هشتغل فيه نص عمود منزلقة، وهكذا كل سطر هشتغل تناقص، كل سطر وسطر، يعني في سطر الحشو اللي في الحلقة الخلفية هشتغل تناقص لحد ما يبقى معايا 15 غرزة زي ما بدأت هنا، ونرجع نكمل مع بعض. كده حبايبي انا ارتفعت لحد ما وصلت ل15 غرزة، معايا هنا 15 غرزة، وارتفعت 21 سطر من بعد ما عملت هنا الغرزة النص عمود دي كانت أول غرزة في جسم الشنطة. فهبدأ أعدها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. أنا كان معايا هنا 24 غرزة. كده احنا فاضلنا 3 سطور، سوري 24 سطر، ففاضل لنا هنا 3 سطور اللي هم 3 سطور غرز الحشو. يعني هنا هرتفع فوق كل غرزة غرزة حشو. في الحلقة الخلفية هشتغل حشو. كده خلاص انا خلصت 15 غرزة، هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل تحت الحلقتين برضو غرز حشو. كده خلاص خلصت السطر، هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل برضو غرز حشو. كده خلاص انا معايا هنا 3 سطور حشو زي ما معايا هنا 3 سطور حشو. وكده خلاص انا خلصت الامام والخلف والقاعدة بتاعة الشنطة. الطول بتاعها كده كله 43 سنتي. هبدأ احوطها بغرز لحد ما اوصل هنا. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو، وفي كل سطر من السطور هشتغل فيه غرزة حشو. كده خلاص خلصت انا لحد ما وصلت هنا لأول غرزة في السطر بغرز الحشو. فوق كل سطر اشتغلت غرزة حشو. هبدأ دلوقتي ارتفع سلاسل اليد.
كده أنا ارتفعت 37 سلسلة. الطول بتاعهم 23 سنتي. هاجي هنا في أول غرزة تحت الحلقتين وهشتغل حشو، وهبدأ أشتغل برضو هنا هحوطها هنا بغرز الحشو فوق كل سطر غرزة. كده خلاص أنا حوطت الجزء التاني بالشكل ده. هبدأ دلوقتي أعمل 37 سلسلة. كده خلاص أنا خلصت 37 غرزة بنفس عدد الغرز اللي أنا اشتغلته هنا. هبدأ دلوقتي أقفل في أول غرزة اللي هي سلسلة. معايا هنا حشو سلسلة حشو، هقفل في غرزة السلسلة، هقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده كده هرتفع سلسلة وهشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو فوق كل غرزة. فوق كل غرزة هشتغل غرزة حشو. هخلص فوق كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل هنا لليد. كده خلاص انا خلصت غرز حشو فوق كل غرزة غرزة في الحلقة الخلفية. هاجي هنا على 37 سلسلة اللي انا ارتفعتهم هشتغل على كل غرزة برضو غرزة حشو. هخلص على 37 غرزة وهكمل هنا في الاتجاه التاني برضو في الحلقة الخلفية غرز حشو، وهكمل على 37 وهوصل لحد هنا ونرجع نكمل مع بعض. كده خلاص انا خلصت اليد دي كمان واشتغلت فوقيها عدد غرز حشو. بعد كده هاجي هنا هقفل في اول غرزة غرزة منزلقة. بعد كده هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل حشو. هكمل تحت الحلقتين، او لو حابة تشتغلي في الحلقة الخلفية انا هشتغل تحت الحلقتين غرزة حشو. هخلص الدايرة كلها او القطعة كلها هخلصها بغرز حشو تحت الحلقتين. حتى لما اجي هنا عند السلاسل دي الغرز الحشو دي برضو في اليد هشتغلها حشو تحت الحلقتين. فانا هخلص القطعة كلها وممكن ارتفع سطر ثالث. هشوف هرتفع عدد كام من السطور وهقفل هنا في اول غرزة غرزة منزلقة واشتغل فيها حشو. هخلص كده كام سطر ونرجع نكمل مع بعض. كده انا ارتفعت 3 سطور حشو تحت الحلقتين بالشكل ده كده. لو الخيط اللي معاكي ارفع او اتخن ممكن
تشتغلي اكتر من عدد من 3 سطور او اقل. انا ال3 سطور دول عاملين حوالي 2 سنتي ونص. خلاص عايزه ترتفعي تاني زي ما قلنا تمام، مش عايزه، انا بالنسبه لي الارتفاع ده كويس، فخلاص كده هفصل الخيط. كده خلاص انا خلصت، فاضل بس اشتغل الجوانب. هعمل عقدة وهرتفع 15 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده انا عملت 15 غرزة. لو انت القاعدة معاكي ازيد او اقل اعملي عدد غرز بنفس العدد اللي سبتيه للقاعدة. بعد كده هرتفع سلسلة ارتفاع لل15 غرزة وهشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو. هسحب الخيط بتاع البداية ده زي ما متعودين، هرتفع سلسلة وهلف الشغل، والسطر ده هشتغله نص عمود منزلقة. نص عمود منزلقة. كده خلاص انا خلصت 15 غرزة نص عمود منزلقة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وفي الحلقة الخلفية هشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة. هخلص 15 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. بعد كده ألف الشغل وأشتغل نص عمود منزلقة لحد ما أخلص السطر، سطر نص عمود منزلقة وسطر حشو في الحلقة الخلفية لحد ما أرتفع عدد سطور ونرجع نكمل مع بعض. كده أنا ارتفعت 20 سطر، الطول بتاعهم 15 سنتي. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، والسطر ده هشتغله حشو في الحلقة الخلفية. كده خلاص انا خلصت السطر، وده السطر ال21 معايا. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل حشو. هخلص السطر ده تحت الحلقتين وهلف الشغل، والسطر ال23 برضو هشتغله تحت الحلقتين ونرجع نكمل مع بعض. كده انا خلاص خلصت السطر ال23. المفروض انا ارتفع اصلا الجنب ده كام سطر؟ هنا لما اشتغلت عدد السطور قبل ما اشتغل القاعدة كان معايا 24 سطر، فانا المفروض ارتفع 24 سطر للجنب كمان. طيب دول 23 بس، هحوطها بغرز الحشو فهتزيد من هنا سطر. انا كده خلاص اخر حاجة اشتغلتها السطر ال23 حشو تحت الحلقتين عشان كمان يبقوا في الجنب زي ال3 سطور اللي اشتغلناهم هنا في البداية. هبدأ بقى احوطها بغرز الحشو. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هنا هشتغل حشو، وفي كل سطر بيقابلني هشتغل فيه غرزة حشو. لو قابلتنا عقدة زي دي بنفكها، مش بنشتغل زي ما هي كده. قبل ما اكمل غرزة الحشو هقفلها بالخيط التاني،
ولو خيط مثلا مش نظيف معاكي او في فتل او اي حاجه بتقصيه وتشيلي الحته اللي فيه زياده اللي هي مش هينفع نشتغل بيها، وبتشتغلي بنفس الطريقه. قبل ما بتكملي غرزه الحشو بالشكل كده ده بتدخلي تاخدي لفه وتخرجي، وهنقفل الغرزه بالخيط الجديد في طرفين القديم والجديد معايا. هاخده معايا تحت الشغل كام سطر كده لحد ما اثبت الخيط. كده خلاص انا وصلت لاول غرزة هنا في السطر تحت الحلقتين، وهشتغل فيها غرزتين حشو. ادي اول غرزة ودي تاني غرزة. معايا هنا المفروض 15، اشتغلت في اول غرزة هيبقى معايا 14. هشتغل 13 غرزة حشو وال14 هشتغل فيها تزايد. خلصت لحد ما وصلت لاخر غرزة هشتغل فيها تحت الحلقتين غرزتين حشو، وهكمل بقى باقي السطور هنا في كل غرزة غرزة واحدة. وكده خلاص انا حوضت القطعة بغرز الحشو زي ما انتوا شايفين. الطول بتاعها 17 سنتي والعرض 12 سنتي. اشتغلت منها كمان قطعة بنفس الطول ونفس العدد وكل حاجة نفس الجنب. هبدأ دلوقتي اثبت الجوانب في جسم الشنطة. هثبت الجوانب دي من الداخل، يعني هشتغل غرز حشو من الداخل. هنخلي الاتجاه قصاد بعض بالشكل ده كده، وهبدأ اشتغل من الظهر بالشكل ده من هنا. هبدأ ادخل في اول غرزة هنا، دي اول غرزة في جسم الشنطة. هنا الخيط بالشكل ده كده، وهبدأ اشتغل غرز حشو. هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو تحت الحلقتين، يعني نفس الغرزة اللي انا شبكت فيها دي اول غرزة هدخل تحتها، وتحت اول غرزة في جسم الشنطة وهشتغل غرزة حشو. عايزة تشبكيها بمنزلقة، عايزة تخيطيهم الاتنين في بعض، المهم ان انتي تركبي الجنب. هشتغل حشو تحت الحلقتين في كل غرزة، واحاول اشد ايدي شوية في غرز الحشو. انا هجيب الحلقات دي عشان ابقى اخيط بالظبط في كل غرزة يبقى عدد الغرز مظبوط. المفروض ان دول 15 غرزة، دي في جسم الشنطة من الامام ودي في جسم الشنطة من الخلف، ووسطهم هنا 15 غرزة. دول 15 غرزة هبدأ اخيط فيهم الجنب، بس هحاول احددهم الاول عشان ابقى عارفة ومخيطش غرزة مكان غرزة.
في كومنتات كتير بتقولي ليه بتعملي شنطة من صنع ايدك وتحطي لوجو ماركة تانية. انا يعني مش موفقة خالص في اللوجوهات بتاعتي، اللوجوهات اللي انا عملتها مش حلوة خالص، مش عجباني. كنت عاملة واحد زمان هسيب لكم الصورة بتاعته، ده كان حلو جدا، بس للأسف البنت اللي عملته لي ما بقتش بتشتغل تاني. فانا كل ما اعمل حاجة مش بتعجبني، يعني ده مش عاجبني خالص ولا ده، وعندي منه كميات كتيرة جدا، فمش حباهم خالص ومش حابة احطهم، فبيبقى غصب عني. ان شاء الله هعمل لوجو حلو وهستخدمه على الشنط. كده حبايبي تكون الشنطة خلصت معايا. الشنطة أخدت 600 جرام خيط مكرمية سلسلة، لو نفذتيها بخيط مكرمية مصري ممكن تاخد معاكي 500 جرام. إن شاء الله بإذن الله تنفذوها بكل سهولة وتعجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قولي لي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. انتظروني إن شاء الله فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.